السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي صبحتوا؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. هاد النهار مع الساعة 5:55، يعني 6 غير القسم ولا قل القسم ولا قل القسمين بحال هكاك. سبحان الله سبحان الله، يلا كنت ناعسه كنحس بالزلزال، كنحس بالسرجم كيتزلزل عليا، الارض كتزلزل. تخلعت واحد الخلعة ما نقول لكمش، واحد الخلعة. فقت وبقيت كنشهد: اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. السرجم كيتزلزل، السداد شفتهم هكا كيتزلزلوا، يعني والهزه هزه قوية قوية قويه. نط مخلوعه، نط مخلوعه، ناعسه قبل الفجر، هادشي قبل الفجر. شعلت ما شعلتش الضوء، طليت من السرجم، عندنا الدار على الشارع، شفت الناس كلهم شاعلين الضوء. واحد السيد كان غادي في الشارع كيجري هارب. سبحان الله، ما عرفتش باش تبليت، والله ما عرفت باش تبليت. الدار كتهز، ما عرفتش انا شنو هذا الشيء، يعني واحد الهزة ما نقول لكمش قوية قويه. كنسال الله السلامة يا ربي، ان شاء الله ما يكون ما وقع والو. بعدا في الجهة اللي انا ساكنة فيها يعني كانت هزه والناس كلشي شعلوا الضواو، كنشوف كلشي شعل الضواو، ولكن الناس في الشارع واحد اللي شفتو انايا طليت من السرجم وبان لي كيجري. سبحان الله سبحان الله، يعني اولادي تخلعوا، انا تخلعت، ما عرفتش شنو واقع. المهم الجهة اللي ساكنة فيها انا ما وقع حتى شي حاجه، وكنتمنى من الله سبحانه وتعالى الناس اللي في الناس في اكادير يكون ما وقع حتى شي حاجه، لان واحد الوقت كان اكادير كان الزلزال، اكادير وفلا هي كان اللي كان وقع فيها وكانت فيها واحد الهزة قوية. نتمنى والله سبحانه وتعالى ما يكون وقع والو، نتمنى الله السلامة للناس كاملين يا رب، السلامة يا رب السلامه.